يا مساء الخيرات والنعيم. وريني بقى كده ما اشوف الشبكة او البث عامل ازاي عشان اتأكد ما يبقاش عامل بيكسليشن زي المرة اللي فاتت. اهلا بيكم مرة تانية. طيب كنت بسأل الناس اللي طبقوا وشافوا اللايف اللي فات ايه اخباره. في بعض الناس كتبوا، وفي حد قال انا بكيت واستريحت. عايز بس اكد على حاجة مهمة قوي قلتها المرة اللي فاتت، ان احنا طاقة الخوف بتكون موجودة جوانا وعايزة تخرج، ولانها طاقة سلبية فالخروج بتاعها طبيعي هيبقى سلبي. احنا بقى رافضين نحسها، رافضين نخرجها فبنكتمها. ده اللي بيخليها تتفاقم، وكل ما كتمناها اكتر كل ما تأثيرها السلبي بقى اكتر وكل ما بقت مؤثرة. من اروع الطرق للتنفيس ان انا ابكي، اسيب البكاء يخرج. وعايز اقول معلومة تانية، ولو ما بكيتش مش مشكلة، المهم ان انا لو لقيت بكاء اسيبه، لان بعض الناس بيخافوا من البكاء فبيكتموه، وده اللي بيخليهم ما بيستفيدوش استفادة حلوة من التمرين. اهو طيب ثانية واحدة. بسم الله. انا مش عارف هي لسه مبكسلة ليه. طيب ممكن عشان لا، ممكن يكون الموبايلات كلها داخلة من نفس الشبكة، فخلينا نقفلهم ويدخلي 3G بسرعة. ممكن عشان كده اعمل نقفل الواي فاي ونشوف هعمل كده ليه. طيب اهم، بس انا عايز اقول بس معلومة الاول دلوقتي تكون مهمة ان شاء الله وتكون مفيدة. ان الخوف علشان تخليه يتلاشى من حياتك وتتعامل معاه بتعامل صحيح ويكون نتيجته فعالة، ان انت تصاحبه. يعني ايه تصاحبه؟ ما تبقاش رافض المشاعر او الاحاسيس اللي طالعه معاه، والعملية نفسها ما يبقاش فيها حالة من القلق او الرفض الشديد، لان كل ما رفضتها كل ما هتزيد، كل ما اتعاملت معاه. يعني هديكم مثال بسيط. ربنا سبحانه وتعالى خالق جوانا أشياء هي عبارة عن رسائل، منبهات بتنبهني لحاجات المفروض أعملها. هدي مثال بيحصل لنا كل يوم. أنا النهاردة معدتي فاضية وجسمي عايز غذاء، عايز طاقة، فيقوم الجسم مدي إشارة أو مدي رسالة. الرسالة دي هي إحساس بالجوع. إيه اللي بيحصل بقى؟ احساس الجوع لما يطلع برفضه وبخاف منه واهرب؟ لا. طيب ببقى قلقان ومش عايز واقعد افكر واعوذ بالله وافكر في حاجه تانية عشان ابعد عن مشاعر الجوع دي ومش عايزها تطلع؟ لا. انا بتعامل مع مشاعر الجوع بصوره طبيعيه، وفي نفس الوقت بروح اعمل السلوك المنطقي اللي يخلي الجوع يتلاشى. اول ما اروح هاكل فالجسم هيلاقيني بدأت ادخل اكل. ايه اللي هيحصل؟ هيبدأ مشاعر الجوع تقل وتختفي لما انا اتعامل معاها التعامل الصحيح. اهو الخوف كده بالظبط. مهم اكون مدرك المعلومة دي عن مشاعر الخوف، ان هي اول ما تطلع لي معناها ان في شيء في العقل، اشارة ما بخطر او اشارة يعني هي المفروض انها خطر. ولكن انا بتكلم الان بقى عن الخوف اللي بنسميه المرضي اللي بيعمل مشاكل في الحياة. هو ان انا شيء رفضه عقليا، وبالتالي كل ما رفضت الشيء ده بقوة كل ما المشاعر طلعت بشدة عشان تخليني احل الموضوع في عقلي. اول ما احله في عقلي عن طريق تقبله، عن طريق مواجهته، عن طريق وضع سلوك ايجابي اتجه بيه باتجاه صحيح. ان انا عارفين لو انا مثلا دخلت قاومت، واجهت اقصد، واقدمت واقتحمت زي ما بيقولوا كده الخوف، خلاص عقلي لاني دخلت هينسف الخوف وهيشيله. عشان كده خلي بالكم، انتوا عارفين، شوفوا مثلا القطة، اول ما حد يجي يقرب منها ويحاول يخوفها تلاقيها وبدأت تتحفز، وبعدين هي بتبقى خايفة منك على فكرة، وبتبقى ممكن تكون مرعوبة جدا، لكن في لحظة من اللحظات تقوم هي اللي عاملة طالعة مرة واحدة، تقوم انت اللي خايف. فهي بتعمل رد فعل عشان توقف الخوف بتاعها، وبالتالي بيتنقل لك انت الخوف لما تلاقي رد فعل انت ما كنتش متوقعه. فدايما شوف، رغم انها قطة حتة بسة يعني، وممكن في صرصار، يعني عايز اقول لكم يعني بنات اليومين دول خلي بس صرصار يبقى غبي، بدل ما يجري يهرب يجري عليها. هو غبي احول، ماشي صرصار كده احول عنده عمى الوان، فهو اتخض ولقى بني ادم قدامه فحب يجري،
فبدل ما يجري منه جري عليه. هتلاقي الست صرخت وتدبي في الارض وعملت كل الحاجات دي. ليه؟ لان هو عمل سلوك اقدام. سلوك الاقدام ده بيطلع، ركزوا معايا بقى دي مهمه قوي. السلوك لما يتعامل صح ويكون في اقدام تجاه الشيء اللي انت ايه بتخاف منه، وتبقى حاطط بلان بي او خطه يعني باقي يعني زي ما بنسميها، الطاقة بتاعت الخوف اللي بتكون موجودة بتتحول لطاقة حركية، فبتخرج مع الجسد من الجسد، وبالتالي ما تعملش آثار ولا بتعمل أشياء سيئة. هناخد دلوقتي أنا يعني قلت أخدنا الأسئلة شفتها اللي كانت اللي انتوا بعتوها على الإيميلات، أنا مش عارف الصورة لسه مبكسلة ولا لأ. لو هي لسه مبكسلة لما ننزل، لما أحفظ اللايف إن شاء الله هتطلع الصورة سهلة أو مش سهلة، هتطلع مش مبكسلة بإذن الله. أنا دلوقتي أنا قلت الموبايل بازور بتاعك. فأنا دلوقتي هنتصل بالأستاذة بدرية. احنا اخترنا بدرية، وكل مرة إن شاء الله الرحمن أنا يمكن هطلع كذا لايف كمان عشان أجيب قصص مختلفة. فالأستاذة بدرية هنتكلم معاها دلوقتي علشان تحكي لنا التجربة بتاعتها أو الخوف كان عامل إزاي معاها، ونعمل حاجة عملي مع بعض على الهواء إن شاء الله. ألو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة. أستاذة بدرية، مبدئيا أنت الآن على الهواء مباشرة. لا إله إلا الله سمعاكي. وأنا هذا اللي موترني. لا ليه بس كده؟ حلو، ناخدها عملي إن شاء الله. إن شاء الله. طب الأول حلو، دكتور. خليني الأول طالما ده اللي موترك، طالما التوتر بقى طالع دلوقتي، ممكن تغمضي عينيكي بالراحة كده وتحسي لي التوتر درجته قد إيه؟ لا معي خفقان من التوتر. ما أنا عارف. حلو، الخفقان ده ماشي. قولي لي درجته كام؟ لو ادينا له مثلا درجة من 10 يبقى كام من 10 عندك دلوقتي؟ من 10 8.5. حلو، ركزوا معايا كده، 8.5 من 10 درجة الخفقان، عشان هي على الهوا وعارفة ان انتوا كلكم سامعينها. طيب هنعمل ايه في الموقف زي كده؟ ده موقف عملي اهو. انا عندي موقف اهو على الهوا، ممكن اكون هي اول مرة تتحط في موقف زي كده وفي خفقان. هنعمل زي ما عملنا المرة اللي فاتت تقسيم العملية ل3 اقسام. اول قسم اللي انت حاساه خفقان، صح؟ أيوة. ايه تاني حاساه في الجسم تاني؟ عرق مثلا؟ بديت أحتر يعني. حلو. حرارة. حلو، حاسه بحرارة. ايه تاني؟ النفس سريع؟ نوعا ما. نوعا ما. طيب ده كلام جميل. ادي اول قسم. شوف انا بخلي العقل يفصل العملية ل3، فهيبقى هقول لكم النتيجة بعدين. معايا صداع. وصداع. حلو جدا. يلا أيوة. ايه تاني؟ ايه من الاعراض الجسدية تاني؟ بس كده. يبقى حالة من القلق، القلب بيدق، الجسم حر، حاسة بصداع، والنفس سريع. ده كلام جميل. طيب قولي لي ايه السلوك اللي عقلك بيقول لك اعمليه؟ عايزة تعملي ايه؟ ممكن مثلا يكون، ممكن مثلا عقلي يقول لك ايه اللي خلاني اطلع، انا عايزه اقفل بسرعه، عايزه المكالمه تخلص. ايه السلوك اللي عقلك عايزك تعمليه؟ انه اسكر، انه ما اكمل، انك تسكري وما تكملي المكالمه، صح كده؟ ايوه. طيب حلو قوي، ده السلوك. يبقى فصلنا بين قسمين. القسم الثالث بقى وده مهم، قولي لي ايه الافكار اللي طالعه في عقلك دلوقتي عامله لك القلق او الخوف ده؟ انت رافضه ايه؟ انت النهارده على الهوا وفي كذا الف واحد بيسمعك، ففي أنا لو قدامي، مو بس على الهوا، لو قدامي شخص واحد ما اعرفه ما اقدر اتكلم. حلو ما جدا. اقدر اخذ راحتي، اخاف. طيب حلو قوي، ركزي بس معايا دلوقتي. شخص قدامك، لا انت النهارده بقى في قدامي كذا الف واحد اهو بيتفرجوا، وانا عايز اعرف بقى ايه الفكره اللي في الدماغ. ركزي معايا وتاملي كده، غمضي عينيكي. انا عاوزكم لما تيجوا على السؤال ده تغمض عينك وتاخد نفس عميق. خدي نفس عميق وطلعيه بالراحه 3 مرات مثلا. شهيق تاني عشان جسمك يهدى، وزفير تاني بالراحه. واسألي بس سؤال بسيط، ايه الفكرة اللي انا رفضاها او الشيء اللي انا رفضه
لما ابقى كذا كذا حد سامع صوتي او كذا حد قدامي؟ ممكن تكوني مثلا رافضه ان يطلع شكلك مش لائق مثلا، او انك تغلطي، او ان هما ايوه يقيموكي. لا صح. انا ها، ما عندي ثقه بنفسي من هذه الناحيه. حلو قوي. يعني ممكن تكوني رافضه ان هما يقيموكي تقييم ما ايوه تبقيش راضيه عنه، صح كده؟ صح. طيب هل في شيء تاني؟ دوري جوه في العقل كده، ايه تاني ممكن يكون مرفوض؟ خايفه صورتك تطلع غير الصوره اللي عايزاهم يشوفوكي بيها؟ مو اللي ابغاهم يشوفوني فيها، بس ما ابغى احد ينتقدني او ينتقد حلو قوي. اسلوبي او. حلو. يعني انت جواكي في العقل الفكره بقى اللي عامله كل التوتر ده، ان انت رافضه ان حد ينتقدك. حلو. طيب تعالي بقى نعمل الحركه الجميله اللي هنعملها دلوقتي. قولي لي ايه اكتر انتقاد لو حد عملهولك يعني يضايقك جدا، يزعلك جدا؟ اكتر انتقاد، ما تتكسفيش ان شاء الله لو شتيمه. لما احد يحسسني اني انا غبيه. طب حلو قوي. بصي بقى اسمعيني كده، خلاص. مهم. انا دلوقتي هقول لك يا غبيه. حلو. اوكي. هقولها لك أوكي. كذا مرة، وانتي عايزك بقى أوكي. تسمعيها وتضحكي. عايزك تقولي لعقلك ان دي كلمة هبلة وبتضحك، انا مش خايفة منها، انا مش رافضاها. حلو. وتخيلي أوكي. كل الالاف يا غبية يا غبية كده، يعني ماشي. عارفة عاملين مظاهرة الغبية؟ ايوه انا التمرين هذا انت مره قلت عليه. اسمعي كلامي قلت بس. لاصحابي اني ابغى اسويه بس لا، ما سويته هقول لك معاهم. اهو. يلا يلا غمضي عينيكي كده. شوفي كل أوكي. الناس، مين الغبية دي؟ انت مش لاقي غير الغبية دي تطلعها، دي غبية يا غبية وعمالين يحدفوكي بحاجات كتير. يلا انزلي انزلي، مش عايزين نسمع صوتك. شوفي كل ده وقولي من جوه عادي، طز. انا المهم شايفة نفسي ايه، مش مهم هما شايفيني ايه. ركزي معايا بقى. انا المهم ربنا شايفني ايه، مش مهم البشر شايفيني ايه. وغمضي عينيكي لمدة 10 ثواني. شوفي صورتك قدام ربنا ان انت انسانة قوية، مش فارق معاكي الناس، بتعملي اللي انت شايفاه من وجهة نظرك صح، وما يهمك تقييم الناس. شوفي نظرة ربنا ليكي دلوقتي في 10 ثواني بالراحة كده. خدي نفس بقى عميق شهيق، وزفير طلعيه بالراحة تاني. معايا؟ مهم. طيب كده احنا قسمنا العملية اللي كانت عندك التوتر ده والقلق إلى 3 أقسام. أول قسم كان إيه؟ اللي هو جسدي. إيه منه أعراض لسه موجودة؟ شوي حتى الخفقان خف صراحه، بس الخفجان بس خف. بسيطة. حلو جدا. ايوه الصداع؟ انا سكت وانصدمت انه في اشياء، يعني صداع راح. الله عليك، الصداع حتى راح. اني هديت شويه. هديت، الأداء القلب بقى أهدى، النفس بقى أيوة. أهدى. مم. حلو قوي. السلوك اللي بقى عندك دلوقتي بقى إيه؟ إيه ده الموضوع جميل، عايز أكمل فيه ولا عايز أهرب لسه؟ لا عادي ابغاك، تحمست اكمل. شفتي تحمسي تكملي، رائع جدا. الافكار اللي في عقلك بقى لسه رافضه الناس يقيموكي ولا بقى خلاص طز؟ سوري، في ناس بيعتبروا كلمه طز دي كلمه وحشه، بس انا بحبها. هي طز معناها يعني لا الله عليكي. الفكره لسه مرفوضه في عقلك؟ صراحه ايه؟ اقول طز. قولي صدق طبعا، قولي صدق. ايوه حلو. الرفض دلوقتي بقى نازل قد ايه؟ يعني انت كان الاول الرفض عندك عالي، بقى دلوقتي قد ايه؟ يعني عندي يمكن خليني اقول 3%. طيب ده كلام جميل. دوري جوه في العقل تاني، ايه اللي ممكن يكون مرفوض جوه تاني لو انت واقفه قدام الناس، غير ان هما يقيموكي تقييم سيء؟ ايه تاني؟ او غير ان هما يشوفوكي غبيه، ايه تاني؟ صراحه يمكن احد ينتقد شكلي. حلو قوي. طيب ايه اكتر حته في شكلك او في جسمك ما بتحبيش حد يتكلم معاكي عليها؟ خليكي صريحه. كل ما جسمي. خلي بالك، كل ما كنتي صريحه ومبلطجه أيوة، كده، جسمي.
كل ما تناسب جسمك. حلو كده. ايه اكتر منطقه في جسمك؟ بطن مثلا او كتف او وجه او كده؟ ايه اكتر منطقه تحبي تبقي متضايقه ان حد يكلمك عليها؟ وجهي يمكن. وجهك. خلاص. ايوه طيب اللي هي يعني خدودي. خدودك. حلو. ممكن يكون طالع فيها حبوب مثلا؟ لا لا لا، بشرتي صافية، بس أنا ما أحب الخدود وأنا في خدود فما طيب انت ما ما بتحبيش أتقبل هذا. طيب ده كلام جميل. طيب غمضي عينيكي تاني. مهم. خلي بالك بقى، في ناس عمالين يكتبوا اوبا احراج اوبا كذا. شوفي الافكار اللي بيكتبوها دي هي اللي بتعمل لهم القلق. انت الان لا قويه. أنا مو محرجة صراحة. الله عليكي. شفتي بقى، انت الان قويه قدام الالاف اللي بيسمعوا الان، مش فارق معاكي. بتكلم بقوه وبعترف ان في شيء في جسمي انا مش حابه شكله ومش حابه حد يتكلم عليه. انا كده صريحه. كل ما كنتي صريحه وعقلك لقاكي بتتكلمي مع الموضوع عادي، هينسف المشاعر دي. وفي ناس كاتبين لك ما شاء الله شكرا لشجاعتك، ويعني لو ماسكه الموبايل شايفه هتلاقي كله عمال يقول لك انا عايزكم كلكم تشجعوها. كله يكتب يعني بدرية شجاعا، وحييك يا بدرية على شجاعتك. طيب بصي يا بدرية بقى، تخيلي دلوقتي ان انت ماشية على الستيج والناس دي كلها مش هم على النت بقى، لا ده شيء، ده كلهم شايفينك لايف وعمالين ينتقدوا خدودك انتقاد اغبى انتقاد. ايه اكتر كلمة سيئة ممكن كنت رافضة انك تسمعيها من حد عن خدودك؟ ها؟ ما أدري، أنا بس يعني ما أحب حتى أحد يقول لي مثلا وجهك سمنان، يعني أنا أصلا ما أحب هذه المنطقة في وجهي. طيب فكان يجي أحد يعلق عليها فما. رائع جدا. اهم حاجة بقى دلوقتي ركزي معايا. انا هقول لك الكلام اللي انت كنتي بترفضي تسمعيه، بس كل اللي عايزه منك انك تحسي مشاعره وتسيبيها تخرج، ما ترفضيهاش. خلاص كده؟ أوكي. حسي المشاعر حتى لو وحشة وما ترفضيهاش. لما تحسيها هتخرج، هتلاقي فجأة الموضوع نزل. يلا. بدرية انت وشك سمنان قوي، اعوذ بالله يا ساتر. ده منظر وش بني ادمة؟ ايه ده؟ ده منظر، ده الواحد يعني مش احنا عندنا في مصر كلام سلبي بس بلاش اسمعهولك. لا أقول قول كده. يا عم ده انا اتفرج على قرد وما اشوفكيش. تخيلي بقى الناس كلها، تخيلي كده واحدة جاية بتقول لابنها انا شايفاه لك يعني عروسة كده شكلها حلو، فوراها صورتك، اما قايلها اعوذ بالله دي منظر بنت، لا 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 لا، دي منظر خدود، لا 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 لا. حلو. شايفة انت بتعملي ايه دلوقتي؟ انت بتضحكي صح؟ صح. رغم ان احنا بنعمل الموضوع تمثيل، لكن العقل فيه ميزة مهمة قوي، ان اللي بيحصل بيعتبره واقع حتى لو احنا بنمثله. فعقلك الان شايف انتقاد مع ضحك، فبيفكك الرفض اللي جوه. حلو كده؟ حلو. طيب غمضي عينيكي بقى دلوقتي وركزي على جسمك وقولي لي القلق والخوف ان انت قدام الناس نزل لكام دلوقتي؟ كان 8.5 من 10، الان بقى كام؟ مرة بسيط، يعني يمكن ما في. كم من 10؟ اديني رقم بسيط قد ايه؟ خليني أقول 2/10. 2 من 10، ده كلام رائع. خلي بالك بقى، احنا عملنا التمرين مرة واحدة بس. التمرين ده بقى مهم يتعمل 3 مرات في القعدة، و3 ايام او 5 ايام ورا بعض. يعني عملتيه النهاردة، وبعد دقيقة اعمليه تاني، وبعد دقيقة اعمليه تالت، اللي هو نفكك الخوف لل3 عمليات، ونشوف المشاعر نحسها ونتقبلها، والتغيرات الجسدية نتقبلها عادي خالص، والغي دماغي منها ما كنتش بفكر فيها، واشوف السلوك لو هروب انسفه لا واخليه مواجهة. ورقم 3 الافكار اناقشها واشوف ايه المرفوض واعمله وبلطج عليه عادي، طز مش فارق معايا، واعترف بيه عادي. هتلاقي الموضوع بدأ ينزل ينزل ينزل. احنا عملناه مرة، هتعمليه كمان مرة وكمان مرة، وتروحي تنامي وعادي. تاني يوم تعمليهم 3 مرات تاني، تالت يوم 3 مرات تاني، تلاقيه فجأة اختفى خالص على اليوم الرابع او الخامس بالكتير. سهلة. لازم يكون في أحد معي يسمعني الكلام هذا ولا عادي أنا بحالي؟ براحتك، لو معاكي صحباتك يبقى حلو، لو انت لوحدك يبقى حلو. انا بحب دايما الناس يجربوا بنفسهم، بحيث يبقوا هما اللي بيعملوه عشان يدربوا خيالهم.
فهمتي اقصد ايه؟ انك تغمضي عينيك كده، تستلقي على السرير، تطفي النور وتشوفي ايه اسوأ حاجه ممكن تحصل تتخيليها وطز عادي مش فارق معايا. فهمتي قصدي؟ ايه حلو. وبالتالي مرة في مرة في مرة هتلاقي عقلك بدأ يحط برنامج تاني ان ده ما عادش مرفوض. لا، ايه المشكلة يعني؟ انا النهاردة لما قالوا لي الكلام ده هو انا نقصت حتة يعني؟ مش مهم، ده رأيهم هم، ده رأيهم. انا يعني انا ينفع اكون ريشة في مهب رأي الناس؟ رأي حد يرفعني لفوق ورأي حد ينزلني تحت؟ فهمتي قصدي؟ للأمانة ما أسمع انتقادات كثير، يعني بالعكس كثير أحد يقول لي أنا ما أشوف فيكي شيء، بس أنا اللي عندي هذا ما الشعور. انا ده اللي بتكلم فيه. شفتي ما انا بقولك هو جوه، عشان كده الخوف هو جوه. أيوة صح. وبالتالي انت لو عملتيه خلاص هيتنسف. اقولك على سر بقى مهم. دلوقتي، يعني رغم ان احنا ما كملناش تقريبا اهو 14 دقيقة، هتحسي بكأن صدرك انشرح والهواء داخل أنا مريء. صح. صح؟ والله صح. شفتي؟ أنا مرة مرتاحة حاليا. الله، هتحسي كأن في حمل كبير اتشال، صح. لان فكينا البرنامج العقلي اللي عامل الخوف. شفتي الدنيا بسيطة ازاي؟ فالخوف عملية تعمليه مرة في مرة في مرة. انت كنت كاتبالي في الايميل ان كان عندك مخاوف برضو دينية، احكي لي عنها كده، ايه اللي حصل؟ أيوة. وأنا عمري 15 سنة في أول ثانوي. تمام. كان أول يوم دراسة ومدرسة جديدة وكذا. اول يوم دراسة وانت في الثانوي، حلو؟ أيوة. هم دايم أول يوم يسووا لنا زي اللي يجمعونا كلنا في المسرح. كويس. يسووا لنا زي الترحيب وكذا. جمعوكم كان كلكم في الترحيب المسرح أعوذ بالله وعملوا يعني. ترحيب. ايوه، ايه الترحيب بقى؟ أيوة. حطونا في المسرح، سكروا كل الأنوار. ايوه، كلها. طفوا كل الانوار في المسرح. كل الأنوار وخلوا بس يعني اللي كان موجود نور البروجيكتور بس. ايوه. كان كل شوية تطلع صورة مرعبة أكثر من الثانية، وواحدة واقفة وتشرح الصورة. يعني الصورة واحد ميت متفحم. أنا إلى الآن حسني أنا أشوف الصور في راسي، بس ما أني عارفة كيف أشرحها، وأحسن لا أشرحها. طب ثانية واحدة تاني، يعني هما طفوا النور وكلكم موجودين والبروجيكتور أيوة. اشتغل مطلع صور ناس ميتة. أيوة، ميتة بطريقة مرعبة، يعني موتة بشعة، يعني حرق أو حادثة أو الكلام ده، وهي عمالة تشرح إيه بقى؟ تشرح تقول مثلا الأول تعطي قصته إنه هذا صار فيه كذا لأنه كان يعق والديه، كان عاقب والدينه. الثاني لأنه كان ما يصلي. الثالث لأنه كان يدخن. الرابع ما يصوم. يعني كل الأشياء هذا يعني كل الأشياء اللي كذا في الدين. فهمت قصدك. طيب خلاص، أنا بصي بقى، أنا سمعت القصة بتاعتك دلوقتي، هقفل معاكي وتابعيني على اللايف، هتكلم دلوقتي بس ازاي. أنا عندي مشكلة واحدة. قوليلي. يعني أنا من بعد هذا اليوم إلى يومك هذا أنا ما أنام إلا بحبوب منومة. يعني حتى لما أحاول أقطعها أقعد إذا يعني حاولت 3 أيام عادي، في ال3 أيام هذه ما أنام ولا دقيقة، فأرجع لها مرة ثانية. طيب بصي، أنا هقول لك حاجة. لأن دائما يصير قبل النوم عندي خوف مو أنت طبيعي، عندك ولما أجي أنام لازم يكون على يميني ويساري مخدات تصير كذا لماني، لأني أحس إنه في أحد حيموتني. أنا صح عمري 28 بس للحين عندي الفكرة هذه، مع إني عارفة إنها مو منطقية، بس للحين أحس بهذا الشيء. طيب بصي هقول لك حاجه، هو الموقف اللي انت تعرضتي له ده موقف يعتبر شديد قوي، وبيبقى له تكنيك يتعمل. انت خدتي كورس الامانه التام ولا لا؟ لا لسه، بس راح اخذ ان شاء الله. حلو. التدريبات اللي فيه قويه جدا، هتمسح لك كل ده باذن الله. بس هقول لك حاجه مهمه قوي. هديكي حاجه بسيطه دلوقتي، خدتي بالك؟ وبرضه تابعي يعني هم في الكورس حوالي 12 تمرين، كل يوم هيمسح حته لغايه ما ينسف كل ده من عندك، وباذن الرحمن هتودعي الحقوق دي للابد. بس اللي انا عايزه منك تعمليه عشان حتى اللي بيسمعنا يستفيد، انت العقل بيسجل المواقف اللي في الذاكره صوت وصوره ومشاعر. حلو. صح. فكل ما تفتكري الصوره يا بدريه المشاعر بتطلع، فانت بترفضيها فبتتضخم، فبتعرفيش تنامي الا بحبوب. دلوقتي احنا فهمنا. انا احاول اضيع نفسي باي شيء ثاني ما اركز فيه. احنا فهمنا اللعبه بقى.
هنعمل ايه دلوقتي؟ هتقعدي مع نفسك وتجيبي ورقة وقلم وتفككي العملية دي كلها ل3 أقسام زي ما اتفقنا. حلو؟ ايوه. ايا كان المشاعر، طبعا دي مشاعر متخزنة بقالها سنين فهتطلع بقوة. حلو، سيبيها تطلع، ما تكسفيش منها وما ترفضيهاش وما تهربيش منها. حلو كده؟ حلو. اهم حاجة سيبيها تخرج، ولو عايزة تبكي ابكي بقوة. وخلي بالك البكاء عشان يفرغ له تكنيك، ابكي باهتزاز وانت فاتحة الفم. عارفة الحركة دي؟ ابكي، عارفة اللي بيضحك بيقهقه، بس خليها بتبكي بقى، بتبكي وانت فاتحة الفم وسيبيه يخرج، وعقلك مركز ان انا بخرج كل طاقة الخوف اللي جوه دي. حلو؟ اي. رقم اتنين السلوك. شوفي نفسك، لا انا قوية وهفضل قاعدة بتفرج ومش هسمح للناس اللي انا بعتبرهم، يعني معلش خليني اقول، متخلفين ما جهلة. هو انا شوفي هم متخلفين. مش عايز اشتم. يعني لا يفقهوا شيء في اي شيء، الله يسامحهم معايا. اي. وبالتالي انا بقى، شوفي نفسك لسه في السن ده 15 سنة، وهقعد هتفرج وهبقى قوية ومش هسمح لأي حد منهم يخوفني. فانت كده خليتي السلوك مواجهة بقوة وتحدي مش هروب. حلو؟ حلو. رقم 3 بقى، طوري وطلعي الأفكار المرفوضة اللي جوه. انت ممكن تكوني كنت رافضة ان هما ازاي واحنا صغيرين يعملوا معانا كده، معايا. ممكن تكوني رافضة لان برضو خلي بالك، وهقول جملة يا ريت كله يسمعها، مفيش بني آدم مننا مش مذنب، كلنا بنذنب. حتى يعني يقال ان لو احنا لم نذنب ربنا هيشيلنا ويجيب غيرنا يذنبوا فيستغفروا فيتوب عليهم ويغفر لهم. حلو؟ الناس دول بقى الله يسامحهم اللي مش عارفين من ربنا غير جانب شديد العقاب، مع ان في نفس الآية وأنه لغفور رحيم. حلو؟ يعني شديد العقاب ده صفة وبعدها صفتين رائعتين، هم مش عارفين غير الشق السلبي بس اللي هو مع المجرمين. يعني هديكي مثال بسيط، واحد من الناس اللي بيمشي بلطج وبيقتل واللي بيسرق واللي يعني بيغتصب ناس ويوقفهم في الطرقات عشان يسرقهم او يموتهم، هم دول اللي ربنا عامل لهم شديد العقاب. فاهمة قصدي؟ اللي هم عاملين اعتداءات شديدة جدا مبالغ فيها من الإجرام والبلطجة والكلام ده، أو الإرهابيين أو الحاجات دي كلها. فاللي بيحصل بقى ان بعض الناس اللي للأسف لم يفقهوا الحتة دي في الدين بدأوا يتكلموا عن ربنا بهذا الرعب وهذا الفزع، وطبعا ده كلام فاضي. واسألي نفسك سؤال، هم الصور اللي كانت طالعة دي هم يعني اطلعوا على الغيب وبقوا شايفين كل واحد فيهم بسم الله ما شاء الله بقى رايح النار ولا رايح الجنة، وقاعدين شغالين آلهة، أصل ده هيروح كذا عشان كذا وكذا وكذا، وده أقولك على سر وأنا يمكن متكلم عنه في الكورس، من ضمن الأكاذيب اللي بيضحكوا بيها علينا، شكل عملية الموت ملهاش أي علاقة بالحساب والعقاب. حلو كده؟ يعني ممكن أتقى الأتقياء في الأرض يموت في انفجار قنبلة وجسمه يتفتت 100 حتة عادي يعني، وصحابة كتير ماتوا متقطعين، صح ولا غلط؟ صح. عملية الموت نفسها ملهاش أي علاقة بحساب ربنا في الآخر. فهمتي قصدي؟ ايوه. ولكن هم بيحاولوا، وطبعا طبعا بعض الناس بيبالغ وبيكذب، وانا باذن الرحمن هنزل فايل على موضوع الموت ده، انا ناوي اعمله بس لسه مش عارف امتى. اللي بيكذبوا علينا بقى يقول لك اللي بيبتسم ويضحك عند الموت ده داخل الجنه. انا جايب صور من مستشفيات ومن من ضباط شرطه لناس منتحرين بيضحكوا وناس واخدين مخدرات اوفر دوز وميت بيضحك. فاهم اقصد ايه؟ فالضحك برضه ده كذبه، هي العضلات بس بتشد، يعني عضلات الفك لما تتشد بيضحك، وممكن يكون مغتصب بنات والشرطة بتهاجمه وعايز فراح منتحر وميت بيضحك، فده كلام فاضي وكذب. فشكل عملية الموت ملوش أي علاقة خالص بسلوك الإنسان في الحياة أو بالعقاب في الآخرة أو في الدنيا. فهمتي قصدي؟ فأنت بقى اقعدي مع نفسك كده، فكي كل العمليات دي وعيدي المشهد تاني في عقلك. حلو؟ آخر حاجة بقى هختم بيها، انك لما تعيدي المشهد العبي فيه.
يعني ايه؟ كيف يعني؟ يعني انت مثلا بتحبي، وركزوا معايا اسمعوا الحته دي، بتحبي ايه من الكاركتر بتاع الكرتون؟ توم وجيري مثلا، بينك بانثر، سالي، لوسي، فاكره الحاجات دي؟ أيوة. بتحبي ايه من الكاركترات كرتون؟ آه هم؟ أقول الصدق. قولي صدق ما عادي. ماروكو. موروكو ماشي، حلو حلو. انا أيوة. انا ما اعرفوش بس اعرفه بالشبه كده. طب هسألك سؤال، بصي كده بقى، غمضي عينيك يا بدرية بعد اذنك، غمضي عينيك دلوقتي كيف؟ وتخيلي المشهد لما كنتي في قاعة السينما دي او في القاعة بتاعة المسرح، والنور مطفي والبروجيكتور شغال، واكتر صورة كانت مخوفاكي شوفيها طالعة على الشاشة في خيالك، مم. وقولي لي مشاعر الخوف دلوقتي كام من 10؟ هي اكيد نزلت بس كام من 10 دلوقتي؟ صراحة مو كثير، يعني حاسة نفسي شوية مو مهتمة. ماشي حلو، بس اديني رقم كام من 10؟ يعني 5 يمكن أو 4. 5؟ لا خليها 5، 5 من 10، حلو كده؟ أوكي. طيب إيه. بصي لي بقى، وانتي مغمضة شوفي المشهد، الصورة على البروجيكتور، وفجأة دخل موروكو وعمال يلطم. شوفي اضحكي حلو وقولي انتوا بتهببوا ايه يا متخلفين؟ في حد يعمل كده لشباب واطفال؟ الله يخرب بيوتكم. وقام قايم ماسك سيف وقعد يقطع الشاشة بتاعت البروجيكتور. حلو. لا والله مو الشاشة اللي جنب الشاشة. اللي جنب، لا بلاش البشر، أيوة. خلينا نكون متسامحين ونفش غضبنا في الشاشة. حلو. أوكي. عشان ما يكونش فيه غل برضه، حلو كده. أوكي. وتشوفي المشهد ده وغيريه كل شويه، احنا عارفه بنعمل كده ايه دلوقتي؟ مهم. بنفكك الذكرى اللي في العقل وبندخل صور تانية، فالعقل هيفكك كل الصوره بكل تفاصيلها ومشاعرها. مم. تخيلي بقى المشهد تاني دلوقتي وانتي في المسرح والصوره بتتعرض، وقولي لي المشاعر بقت كام من 10 بتاعت الخوف؟ مع ماروكو. ايوه. ها. ولا شيء. حلو قوي. شفتي الدنيا بسيطة وسهلة، بس لما نفهم ان الخوف عملية مش مشاعر هنعرف نفككها لعواملها الأولية، ونبدأ نمسك كل عملية نقدت فيها زي ما احنا عايزين، يتفكك من العقل فورا. مهم. حلو كده؟ شدي حيلك وربنا يوفقك، والعملي بقى اللي في الكورس ان شاء الله اكتر هينسف لك بقى كل المتبقي ده من الماضي بإذن الله. إن شاء الله. ربنا يوفقك يا رب. شكرا جزيلا العفو دكتور. العفو. مع يعطيك السلامة. العافية. مع السلامة. انا خلي بالكم انا مش هاخد في اللايف اكتر من حد، لان في حد باعت لي يقول لي كفايه عليها. لا انا مش مهم عندي ان اطلع اكتر من شخص، انا مهم عندي ان العمليه تتفهم في شكل عملي. شوفوا احنا خدنا عملي دلوقتي، لما شفتوه الوعي هيعلى، فادراكك بالموضوع هيعلى، فهتعرف تتعامل صح اكتر بكتير. حلو كده؟ يا ريت بعد اذنك. فادراكك للموضوع هيبقى اكتر بكتير، وهتعرف تتعامل معاها صح. افتحي بسرعه. اللي انا اقصده بقى، شوفوا لما فككنا الموضوع، وده موضوع كان كبير قوي، موضوع الخوف، موضوع القلق، احنا خدنا يعني المكالمه دي خدت حاجتين مع بعض، الخوف من الوقوف قدام الناس او الكلام قدام الجمهور، زائد خوف قديم من ذكر الله يسامحهم يا رب. هقول معلومه انشروها، وزعوها لاصحابكم، وانصحوا بيها اهاليكم واولادكم واصدقائكم وكل اللي تعرفوهم. اذا لقيت اللي بيتكلم في الدين او بيتكلم في الصحة او بيتكلم في العلم او بيتكلم في اي مجال بيرعبك وبيخوفك وعمال يديلك رعب رعب رعب، اوعى تسمعه. شوف سيبه خالص وابعد عنه وشوف غيره، لانه ماشي غلط وبيستخدم اسلوب الترهيب مش الترغيب. والرسول صلى الله عليه وسلم حتى نفسه قال بشروا ولا تنفروا. التبشير معناها زي ما قلنا المره اللي فاتت الحب. انا بقول لك لو انت عملت كذا وكذا هيحصل لك كذا وكذا وكذا، ده ايجابي. التنفير معناها ارعبك واخوفك عشان تعمل حاجه. هديكم معلومه بس مهمه قوي عشان تبقوا مدركينها.
لان الكلام ده طالما داخل في الدين لازم اوضحه عشان ما يعملش التباس. في الدين حاجة اسمها تحذير او انذار. حلو. في ايات فيها انذار، خلاص، وفي ايات فيها بشارة، وفي حاجة اسمها اكراه، وفي حاجة اسمها سيطرة. فانا هتكلم عن 3 مصطلحات سلبية ومصطلحات ايجابية تانية: تحذير او انذار، سيطرة، اكراه. ايه الفرق بين ال3 دول؟ الانذار معناها ان اقول لك مثلا اوعى تطلع على الطريق السريع، لانك لو طلعت على الطريق السريع ممكن عربية تخبطك وتموتك. لو انت طلعت على الطريق السريع وعربية خبطتك ممكن جسمك يتقطع. حلو. الانذار مهم في حالات الخطر. الانذار مهم لما اقول لك لو انت هتشرب مخدرات ممكن حياتك تتدمر. لو انت هتشرب مخدرات ممكن فلوسك تضيع، ممكن يجيلك اوفر دوز وتموت، تدمر مستقبلك وتدمر دنيتك واخرتك. ده اسمه انذار. ده طبيعي جدا، وآيات القرآن بتتكلم في الانذار. الانذار بيجي مع السلبيات الشديدة. اللي بيسعى في الأرض فسادا ربنا هيعمل له كذا وكذا وكذا. اللي بيغتصب حد، اللي بيقتل حد، اللي بيسرق حد هيحصل له كذا وكذا وكذا. عشان كده القوانين في الدول تقولك لو سرقت هتتسجن، هتعمل لك كذا، القصاص، الحاجات دي كلها. فده اسمه انذار. خلاص كده. يبقى الانذار بيجي عند الخطأ اللي فيه شيء سلبي. ده منطقي وطبيعي. نيجي بعد كده للايه؟ للسيطرة. السيطرة ان انا ادفعك لفعل شيء ايجابي بس بالتخويف. يعني اقول لك صلي والا هتخش جهنم لو ما صليتش. انا بدفعك للايجابي اهو، مش بنزلك. لا، خلي بالكم في برضه حته مهمه تانية. في حاجه اسمها فعل وحاجه اسمها عدم فعل. الانذار يجي عند الفعل السلبي. انا باخد مخدرات، ده فعل سلبي. لكن ما يجيش حد يستخدم لي انذار ويقول لي لو ما كلتش الاكل الصحي هيحصل لك كذا. لا، ده عدم فعل. قول لي بقى لو كلت اكل صحي جسمك هيبقى صحي، هتبقى نشيط. ما تستخدمش معايا الانذار في التوجيه الايجابي. حلو كده. السيطرة بقى هو استخدام الاشياء السلبية لدفعك لفعل شيء ايجابي، زي ما للاسف بعض رجال الدين او بعض اللي بيتكلموا في العلم الان بيستخدموها. يقول لك صلي والا هتخش جهنم. يقول لك لو انت ما رحتش صلي في المسجد هيحصل لك كذا وكذا وكذا. لو انت لم تبر ابوك وتبر امك هتتلعن وهيجي لك مصايب. ده اللي بيعمل كده لا يفقه شيء في السيكولوجي ولا يفقه شيء في عمق وفقه الدين. ده بيستخدم السيطرة عشان دي يخليك تعمل شيء إيجابي. وربنا قال في القرآن: وذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر. فالسيطرة ليست من الدين، وأنا بتكلم بده في التفصيل بقى في الكورس بتاع الأمان التام. ثالث مصطلح اللي هو الإكراه. الإكراه هو إن أنا استخدم القوة لدفعك لفعل شيء قد يكون إيجابي وسلبي، بس في الغالب هنا بيستخدموه في الإيجابي. إن أنا أمسك القوة وأقول لابني قوم صلي وأشده غصب عنه من السرير قوم صلي. ده إكراه. أضغط على زوجتي عشان تطيعني. ده إكراه. أضغط على ابني واستخدم قوتي البدنية ولا قوتي الجسمية ولا قوتي المالية عشان أكره حد يسمع كلامي بحجة الدين. فهمت أقصد إيه؟ وبالتالي ده إكراه. ال3 أشياء أو الإنذار في السلبي أوكي، السيطرة والإكراه بقى منهي عنهم في الدين للأسف. فيا رب يهدي واللي بيسمعني وهو بيتكلم في الدين ينتبه للأخطاء دي ويعدلها عشان نكون بنتكلم صح. المفروض في الدين نعمل إيه بقى؟ البشارة، اللي هي بشروا ولا تنفروا. لو أنت قربت من ربنا هتحس بحالة من الراحة والأمان. والله العظيم لو أنت واقف بس بتصلي كده، بتصلي يعني متصل بالله، حاسس بأنك مع إله الكون، الملك الوحيد في الكون اللي أنت بتقرر تقابله إمتى، وأنت بتقرر تقعد معاه قد إيه، وأنت اللي بتقرر تمشي إمتى. فأنت بتقعد معاه وبتحس بالأمان
وتدعوه باللي انت عايزه، فبترتاح لما تصلي. وانا بعملك انت ارتحت اهو، فهتبقى عايز تعملها. المفروض بقى اللي بيتكلم في الدين يستخدم التبشير. دي اسمها التبشير، ان انا اتكلم عن فوائد العمل، اتكلم عن فوائد الطاعة، اتكلم عن فوائد الامر الالهي، فوائد الصوم، فوائد الحج، فوائد الصدقة، فوائد اسمها البشارة. اوعى تستخدم السيطرة او الاكراه في اي امر ديني، والا تكون بتخرب الدنيا وبتطلع جيل عنده رعب وعنده فزع وبيخاف وبيكره الدين. فهمت اقصد ايه؟ وبالتالي مهم تكون واعي بقى للمصطلحات دي عشان تنطلق في الحياة بصورة إيجابية. في بس أخت كانت خليني بس أفتكر اسمها إيه. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. كان في بس عندها اعتراض كده، فأنا قلت لها خليني أخدك على الهوا، لأن أكيد الاعتراض ده أو الفكرة دي موجودة عند كذا حد تاني من اللي معانا في بسم الله. وين أنا خدت ثانية واحدة. بسم الله الرحمن الرحيم. أيوة، هي اسمها نجوى. فكانت بتقول لي أنا ما اقتنعتش بكلامك، أنا شايفة فيه شيء ناقص. أنت اتكلمت إن الخوف سلوك مش مشاعر، واديت أمثلة، بس هي ما بتنطبقش على جميع الحالات. فيمكن القول إنها نوع من أنواع الخوف، لكن مش ده اللي أنا خايفة. فأنا قلت لها بس ابعتي لي رقمك وأنا هتصل بيكي عشان اتناقش معاكي في الحتة دي على الهوا. فخلونا نكلمها دلوقتي واشوف بس ايه بالنسبة لها، عشان هل الموضوع فعلا ينطبق على كل انواع المخاوف، ولا زي ما هي بتقول في انواع بينطبق عليها وانواع لا. ثانية واحدة. بسم الله. هي كانت طيب. انا هتصل تاني اهو، شكل الرقم كان غلط. بسم الله الرحمن الرحيم. استعدي يا نجوى، لو شايفاني دلوقتي هكلمك حالا. الرقم مش بيجمع يا نجوى. بسم الله، مش بيجمع. ثانية واحدة. طيب لو عندك دولي هبعتلك رقمي، معلش كلميني، انا بحاول اكلمك. في المغرب مش بيجمع. تاني هجرب تاني. هبعتلك رقمي لو معاكي دولي كلميني، ومش هطول عليكي معلش. بسم الله. لأن الرقم مش بيجمع. طيب نرجع لموضوع الخوف. شفتوا المثال اللي حصل؟ ان شاء الله الرحمن اكتبوا لي. بصوا انا هنزل بكره صوره واسالكم تحبوا نطلع كمان لايف تاني امتى، ايه الايام المناسبه. هختار كمان يوم تاني نطلع لايف وناخد برضو موضوع تاني مختلف، ونعمل حاجة على الهوا بحيث تعرف ازاي تعملها. انا بحاول ادي امثلة عملية ينفع تعملها على الهوا، او ينفع تبقى ببساطة كده تحل الخوف. لكن طبعا زي ما قلنا بقى كورس الأمان التامة موضوع مكثف جدا، واخد الموضوع من العمق، واخد أكبر أنواع المخاوف اللي موجودة في الحياة واحد ورا التاني، ناسفهم بالتدريجي عشان يشيل كل اللي متخزن من طفولتك. وفي طبعا تدريبات عملية اديت لكم مرة اللي فاتت، تدريب ان انت تغمض عينك وتفتكر الحاجات اللي كانت بتخوفك وتحللها. لكن في مخاوف كتير قد نكون مش مكتشفينها او ما نعرفهاش، وهي تؤثر علينا في حياتنا. ده بقى لازم له تعمل له تاخد له الكورس، عشان هو لازم يتعمل بطريقه معينه علميه كده بالهيبنوسيس، لنسف كل اللي انت فاكره واللي مش فاكره، فيتشال تدريجيا من النفس يعني، وبالتالي يشيل كل التأثير السلبي اللي انت كنت عايش فيه. هاخد أسئلة
سريعا دلوقتي من الموجودين قبل ما اللايف يخلص. لا ما تكتبوش الان، انا هنزل صورة ممكن بكرة ان شاء الله هسأل فيها السؤال تحبوا اللايف الجاي يبقى امتى، او ممكن تبقى فيديو لا تبقى صورة، وانتوا اكتبوا لي تحتها وانا ساعتها هنقرر نعمله امتى ان شاء الله. هديكوا 3 ايام او يومين نختار منهم. انا هديكوا يومين لان انا كمان هكتب يومين مناسبين ليا، وانتوا اختاروا منهم باذن الله. طيب، في حد بيقول هل يعني ان الذنوب هي سبب الامراض والخوف؟ بصوا عشان تبقى الدنيا دقيقة، كلمة ذنوب احنا فاهمينها للأسف غير المعنى الحقيقي بتاعها. في الدين حاجة اسمها ذنوب وحاجة اسمها سيئات. حلو كده؟ الذنب هو اللي بينك وبين الله، والسيئة اللي بينك وبين الآخرين. فهدي مثال بسيط، أنا النهاردة سهرت وما نمتش كويس، فده ذنب. الذنب ده بيأثر في جسدي. ما أكلتش أكل صحي، ده ذنب. بشرب مياه غازية، ده ذنب. فهمت أقصد إيه؟ فالناس فاكرة الذنوب حصروها في حاجات معينة، 4 5 6 حاجات كده، 7 حاجات، لكن الذنوب أكبر مما تتخيل، اللي هي كل الأشياء المضرة اللي أنت بتعملها مع نفسك ومع ربك. يعني الزنا يعتبر ذنب. ليه؟ لأن هو ممكن يكون الشخص موافق وهي موافقة بس ربنا اللي نهي عنه، والطاقات بتكون مؤثرة. طبعا يعني اللي درس طاقة يبقى فاهم تأثير الزنا السلبي والفرق بينه وبين الجسد. وأنا على فكرة كنت عامل حلقة الفرق بين الفاحشة والزواج، عشان في الطاقات مش من ناحية الدين، عشان في بعض الناس متجوزين وبيتعاملوا في العلاقة الجنسية علاقة فاحشة، فبتأثر على جسدهم وهم مش واخدين بالهم للأسف. فمن الذنوب كمان ان انا اسيء الظن، ان يحصل موقف فاقعد اسيء الظن وافكر كلام سلبي على نفسي فاتخنق، فده ذنب. ولكن الناس بيتعاملوا مع الحاجات دي كلها وهم مش واخدين بالهم. يعني هديكم مثال بسيط كده، اللي بيسكر ده ذنب. في القرآن آية بتقول النهي اللي جه مع الخمر، اجتنبوا كثيرا من يا ربي بسم الله الرحمن الرحيم، إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه. فالنهي اللي جه مع الخمر اجتنبوه. طب إيه رأيك بقى إن نفس النهي ده جه مع إيه؟ الأفكار السلبية اللي هي الظن. إن بعض الظن إثم، اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم. لأن الظن بيخمر العقل، بيضيع العقل أساسا. واحد عنده فكرة سلبية زي الخوف دي ممكن تدمر عمره كله، ممكن تضيع له فرص في حياته رهيبة، وتضيع له مصادر دخل وفرص ممكن يكسب منها مكاسب كويسة عشان أفكار سلبية. فدي تعتبر ذنب. فدي أفكار سلبية، إن أنا أفكر أضخم الحاجات اللي أنا رافضها في عقلي، ذنب. فجسمي بيتشحن طاقة سلبية وبالتالي بتحصل أمراض. لا يمكن يحصل مرض إلا بطاقة سلبية. وأنا شارح ده بالتفصيل بقى عشان ما تتلخبطوش بالقصص اللي جايه لنا من التراث. أنا شارح بالتفصيل ده في كورس قوة كلمة والتفكير، وموضوع الخوف بالتفصيل في الأمانة التامة. بعض الناس، ثانية واحدة أشوف أسئلة تانية سريعة. بسم الله الرحمن الرحيم. بحب أعتزل الناس وأنا بشعر بأني متناقضة وصرت أخاف من تناقضي. بصي هقولك حاجة. أولا كلمة التناقض دي كلمة كبيرة. أنا طبعا ما سمعتكيش بالتفصيل قلتي إيه أو ما سمعتكش. هي اسمها منى لا مروس معرفش. المهم متناقضة يبقى أنثى، معلش أنا آسف. فكلنا ممكن في مواقف معينة نكون متناقضين. يعني هديكم مثال بسيط. أنا ممكن النهاردة موقف يحصل قدامي فأنا أكون رايق ومستمتع، فأتعامل معاه برد فعل سلس يسير حنين. ممكن أكون مخنوق ومتضايق ومتنرفز، يحصل معايا نفس الموقف أنفعل وأطلع رد فعل تاني. تناقض. فاللي يشوفه يعتبره تناقض أو أنا أعتبره تناقض. ممكن أنا أقول رأيي في حاجة وبعد فترة رأيي يتغير لأن معلوماتي اتغيرت فأقول رأي تاني، فأنا أعتبر نفسي تناقض. وبالتالي ما ينفعش تسمي نفسك متناقضة، لأن كل إنسان فيه الضدين. المهم إن اللي أنا بقوله ده بيخدم الحاجة الإيجابية الصح ولا لأ،
ماشي في تراك ايجابي صح، يعني حلال مش حرام ولا لا، الفعل اللي بعمله منهي عنه ولا مباح. لو انا بقيت ماشي بالحاجات الحلال وماشي النهارده مثلا انا بحب اكل كذا، بكره لا مش عايز اكل عشان كلته كتير، انا بحب كذا، حد ممكن يفكرها تناقض. برضو حب العزله، خلي بالكم العزله شيء يعني يفضل ان الانسان يعمله كل فتره، ولكن هي مش انطواء، لان برضو الناس اللي بيحكموا بيقول لك ده منطوي. الانطوائي يا جماعة او الشخص اللي شخصيته انطوائية هو اللي ما بيحبش وما بيعرفش يتعامل مع الناس، فلانه ما بيعرفش بينعزل، ده نسميه انطوائي. لكن واحد بيعرف يتعامل مع الناس وبيتكلم عادي وبعدين لما بيحب يقعد مع نفسه بيقعد وينعزل، ده مش انطوائي، ده انسان صح وبيتعلم كويس. حلو كده؟ فبيحب يقعد لوحده. ده المفكرين والعباقرة والإنسان والناس اللي عندهم كرياتيف وإبداع بيحبوا يقعدوا لوحدهم كتير، إيه المشكلة؟ ولكن لما بيقعدوا مع الناس بيبقوا منبسطين وبيتكلموا ويضحكوا ويهزروا. لازم يكون في بالانس، ما تبقاش كده كتير ولا كده كتير. طيب الخوف من الجواز خليني أتكلم عنه مرة جاية، فكريني يا مريم. حاضر، لأنه موضوع طويل شوية، خليني أفتحه. حلوة الفكرة دي، خليني أخد موضوع الخوف من الجواز المرة الجاية إن شاء الله. هل في سعر مخفض لكورس الأمان التام؟ زي ما انتم عارفين أنا بحب عشان أساعد أكبر حد من الناس، يعني أنا بعتبرها كده يعني حاجة عشان ربنا سبحانه وتعالى يبارك لي في رزقي. يعني إن بعض الكورسات اللي أنا شايفها أساسية ومهمة جدا عامل فيها تخفيض للناس اللي دخلهم قليل. لو دخلك أقل من $300، وأنا أعلنت في كذا مرة الموضوع ده، هتقدر تاخد الكورس بتخفيض، وهينزل التخفيض على أول شهر 10 إن شاء الله، يعني يوم 1/10. قوة الكلمة والتفكير، تطبيقات الجذب، والأمان التام هتعرف تاخده بالتخفيض لمدة 24 ساعة وبيرجع السعر تاني. بس اللي دخله أقل من $300، وأنا سايبكم بينكم وبين ربنا عشان حتى أعلي عندك مراقبة الله سبحانه وتعالى. أنا مش هسألك، أنا واثق فيك، بيني وبينك ربنا يوم القيامة. إذا دخلك أقل من $300 خد الكورس بالتخفيض، دخلك أعلى هو لا يحق ليك، يبقى أنت كده يعني بتستغل حاجة معمولة للناس اللي دخلهم بسيط، وده يعني طاقيا وحتى كارما ودينيا لا تصح. وانا سايبك لربنا، ربنا لا يحاسبك لو انت بتعمل كده. وهو كل اول شهر ميلادي بينزل التخفيض 24 ساعة وبيرجع تاني. وكورس الامان التام انا كنت وعدكم هيبقى فيه للناس اللي حتى ما عندهمش دخل، هيبقى فيه فرصة للمجاني. انا هعمل لها الصياغة بتاعتها دلوقتي وهنزلها ان شاء الله الرحمن بشرح مفصل عشان تعرفوا تتعاملوا معاها ازاي ان شاء الله. هكتفي بهذا القدر عشان هنقربنا من الساعة دلوقتي، وممكن اللايف لو عدينا الساعة لا يحفظ. هقفل دلوقتي. اللي عايز يستزيد كورس الأمان التام موجود في الأكاديمية، هتدخل على em.academy/fps أو على اللينك اللي هيبقى في اليوتيوب، هتلاقيه تحت الفيديو ده، أو هيطلع لك على الشاشة، أو على اللينك اللي في البايو على انستجرام. لو دخلت عندي كده على انستجرام، خليني اقفل ده دلوقتي. والناس اللي حتى مش عارفين يروحوا على البايو. فين احمد عمارة؟ اهو. طيب بسم الله. بص كده، لو دخلت على انستجرام هتلاقي اهو اللينك هنا تحت اهو، اللينك اللي تحت في البايو في الصفحة الاولانية، ده اللينك بتاع الكورس، بس مش عارف يظهر بقى. اللي عايز يوصل للينك كورس الأمان التام، لو عايز مزيد من التدريبات العملية. وأنا بقى في الكورس عامل زي ما قلت لكم أيام كده، 14 يوم أنا معاك يوميا، بقول لك اعمل حاجات بحيث أبقى أنا كأني معاك جلسة خاصة يوم بعد يوم بعد يوم، 14 يوم لضمان نسف كل أنواع المخاوف الرئيسية عشان تعيش الأمان التام باستمتاع. أراكم بألف خير. اللايف القادم انطلقوا، جعل الله كل أيامكم أمان وراحة وسعادة على الدوام. اللايف هحفظه، هيفضل 24 ساعة موجود، وهينزل بعدها على اليوتيوب. واللايف بتاع المرة اللي فاتت على اليوتيوب الآن، ادخلوا على صفحتي على اليوتيوب هتلاقوه موجود إن شاء الرحمن. الصفحة دكتور أحمد عمارة، DR أحمد عمارة على اليوتيوب. أراكم بألف خير.